أهلا وسهلا زيادة رحباني كان عامل لحن للمطرب مروان محفور طبعا كلنا منعرفوا الصوت الجبل جميل كان عامل له سألون الناس طبعا مش هذا الكلام كان الكلام بيقول يعني بدأ تانا لانا أخذوا للحلوين قلبي وعيني فكان يوم أبوه الله يرحمه كان في المشفى في فرنسا عم يتعالج وكانوا عم يشتغلوا المحطة للسيدة فيروز مسرحي جميل كتير فبيجي منصور بيقول له شو هاللحن سمعه قال له حلو كتير قال له عاملوا لمروان قال له لا هيدا حلو كتير لا لفيروز قال له بس هذا الكلام قال له لا شو بدك بالكلام أنا بغيري الكلام برو بيكتب سألون الناس سألون الناس وبتكون الأغنية الرائعة وبتنزل فعلا بالمحطة فكانت المحطة فعلا محطة حقيقية بتاريخ زياد بالنسبة لسألون الناس ولهذا الإنجاز الفني العظيم بيقول الموسيقار زياد بيقول أنا كان عمري سبع سنوات ترجمت لحنين على البيانو عملتون بكرة برجع بوقف معكم كمان حبوا بعضون تركوا بعضون بيقول كان عمره سبع سنين انه هدول ذكرى أنا عملتون والله حلوين بترو بتغنيون السيدة فيروز نشوف الأغاني كيفك انت ملا انت كذلك بالألفين وعشرة عمل ايه في أمل نشوف ألبوم خليك بالبيت أو معرفتي فيك يعني نفس الاسم للعمل لكن لأن الأغنيتين ضربوا بنفس الوقت ونفس الحجم ناس بتقول هيك وناس بتقول هيك واثنينها تنصح مش كاين هيك تكون ألبوم تاني ولا كيف هلأ ميجي للألبوم المحبب إلى قلبي وهو أنا بيعتبره قمة الموسيقار زيادة الرحبان يعني أنا بنظري هدول أعظم ملحن بشوف أنا بواحدهم بهذا العمل القيم الشيق الجميل المألو حدود من الجمال وخاصة الشعراء الراحل العظيم جوزيف حرب الشاعر الكبير طلال حيدر بالإضافة للشعر الأخواء الرحباني العظماء طبعا هون أنا بشوف أنه الموسيقار الزيادة فعلا يتفوق على نفسه يعني أنا بشوف العشق حبيتك تنسيط النوم بعدتلك يا حبيب الروح تشوف الرومانسي اللي فيها زياد زيادة يعني يعني معجزة فعلا معجزة في هذا الزمان نشوف في هذا الألبوم أول شيء الجملة طرابية عشعبي راقي على رومانس فيه كمان أنا عندي حنين ما بعرف لمين وقلتلكوا واحدهم بيبقوا مثل زهر البيلسان بالإضافة إلى الأغنية يعني اللي انتشرت يا لطيف اللي هو كلمات وألحان زيادة عهدير البوستر نشوف في ألبوم إلى عاصي عاد توزيعه الاستاذ الموسيقار برؤيته الخاصة زيادة الرحباني هذا الموسيقار المحب والعاشق المجنون والمفتون ويبقى الموسيقار زيادة الرحباني هو عنوان للموسيقى هو عنوان للجمال وشكرا لكم جميعا وأهلا موسيقى ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر